مدير المخابرات المركزية الأمريكية CIA ويليام بيرنز ركب طائرته على عجل وطار إلى السعودية. ملفات عدة كان على بيرنز أن يحسمها مع ولي العهد السعودي محمد بن سلمان. تركيز وسائل الإعلام انصب على الفور حول طلب واشنطن من الرياض زيادة ضخ النفط لإفشال مساعي رئيس روسيا فلاديمير بوتين زيادة تمويل حربه على أوكرانيا من ارتفاع أسعار الطاقة. لكن السعودية التي لا تعيش أفضل فترات علاقاتها مع أمريكا لم تطع البيت الأبيض ولم تتزحزح قيد أنملة عن مقدار ضخ النفط إلى أسواق العالم. كثر هم من اعتقدوا أن النفط كان أهم ملف حمله بيرنز لطاولة بن سلمان، إلا أن حقيقة الأمر أن صفقة سرية اسمها التمساح بين السعودية والصين هي أكثر ما أقضت مضجع واشنطن، وقذفت بمدير CIA على جناح السرعة إلى مدينة جدة، قبل أن يخرج موقع The Intercept في خبر أكد أن السعودية تستعد للحصول على صواريخ باليستية صينية نهاية شهر مايو ضمن برنامج التمساح السري الذي يدق إسفينا جديدا بين الرياض وواشنطن. فما هو هذا البرنامج؟ وماذا يتضمن؟ وهل تستطيع أمريكا إحباطه؟ غضب بن سلمان. يبدو أن تقارير أمريكية لم تجمع فقط على أن زيارة بيرنز هدفت بشكل رئيسي إلى إحباط مخطط سعودي لشراء صواريخ باليستية من الصين ضمن برنامج سري يحمل اسم التمساح، عبر رأب الصدع وترميم شرخ بين واشنطن والرياض بدأ يتسع منذ وصول الرئيس الديمقراطي جو بايدن إلى الحكم. بل ذهبت معظم الصحف الأمريكية إلى أن بيرنز فشل بثني الرياض عن المضي قدما في شراء الأسلحة من الصين، كما فشل تماما بإقناعها بزيادة ضخ النفط لخفض أسعاره وخنق اقتصاد بوتين، خاصة وأن التقارب السعودي الصيني والعلاقات المتنامية وصلت حد فكرة بيع النفط مقابل اليوان، ما جعل الهلع يدب حقا في قلب واشنطن التي بدأت تدرك خطورة الموقف جراء غضب حلفائها العرب. ولا أدل على هذا من تحذير مديرة الاستخبارات الوطنية الأمريكية أفريل هاينز من جهود الصين وروسيا لتحقيق تقدم مع شركاء الولايات المتحدة في جميع أنحاء العالم، وعلى رأس هؤلاء الحلفاء السعودية والإمارات. وهو أمر بدأ مع تصريحات غير مسبوقة لرئيس أمريكي وصلت بجو بايدن ليغضب ولي العهد السعودي محمد بن سلمان بعد محاولة إدانة الرياض بملفات حقوق الإنسان، في وقت تزداد الانتقادات لواشنطن التي تستخدم مثل هذه الملفات كأدوات ابتزاز وضغط ضد حلفائها وأعدائها على حد سواء. برنامج التمساح السري. رغم أن أي مصادر رسمية لم تذكر نوع الصواريخ الباليستية التي تنوي الصين تسليمها للسعودية ضمن صفقة التمساح، إلا أن تقارير إعلامية تحدثت عن بعض تفاصيل هذه الصفقة لاستيراد السعودية صواريخ باليستية من الصين تتضمن صواريخ DF-31 الصينية وصواريخ دونغ فانغ، والتي تعني حرفيا بالعربية رياح الشرق، وسلسلة من الصواريخ الباليستية المتوسطة والعابرة للقارات تصنعها وتشغلها الصين ضمن مصانع أسلحة جديدة غاية بالتطور. كما أن التقارير الإعلامية لم تتوقف عند هذا الحد، بل تحدثت أيضا عن أن السعودية اشترت بالفعل قبلا أحدث صاروخ صيني من طراز دونغ فان 31 الذي يعد أحدث الصواريخ الباليستية العابرة للقارات، وهي من تطوير أكاديمية تكنولوجيا المحركات الصاروخية الصينية، إذ تعمل صواريخ دونغ فان 31 بالوقود الصلب، ويمكن نقلها على الطرق بسهولة وسرعة، ويصل مداها إلى 8000 كيلومتر، ويمكنها حمل رأس حربي واحد يبلغ 1000 كيلو طن، أو ما يصل إلى 3 رؤوس حربية من طراز ميرف بحجم 20 إلى 150 كيلو طن. وبحسب التسريبات قد تشمل صفقة التمساح السرية نسخة محسنة من الصاروخ
تحمل اسم DF-31A، يبلغ مداها 11,000 كيلومتر. وفي حقيقة الأمر فإن السعودية وإن كانت اليوم أكثر انفتاحاً على الصين بسبب اعتماد معظم تسليحها على مصانع الأسلحة الأمريكية، إلا أن السعودية أيضاً زبون سابق للصواريخ البالستية الصينية، حيث تمتلك المملكة بحسب مواقع عسكرية متخصصة الصاروخ البالستي متوسط المدى دونغ فانغ 21 الصيني الصنع. ورغم أن السعودية لم تجرب من قبل ترسانتها الصاروخية، لكن الكثير من التقارير العسكرية تتحدث عن أن السعودية حافظت على 4 أو 5 منشآت تحت الأرض لإيواء الأسلحة، قبل أن تستعرض الرياض لأول مرة ترسانتها الصاروخية العملاقة في أبريل 2014 رداً على التقارب الأمريكي الإيراني حينها بسبب الاتفاق النووي. وأنت برأيك، هل ستفلح واشنطن بثني الرياض عن صفقة التمساح السرية لشراء الصواريخ البالستية الصينية، أم أن السعودية اتخذت خطوة جديدة بعيدة عن تحالفها التقليدي مع أمريكا، ولا تريد وضع كل ترسانتها العسكرية في سلة الأمريكان؟